Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons la deuxième partie de la page 58 concernant les exercices d'approfondissement je recherche. Donc on va commencer par l'exercice 26 jusqu'à l'exercice 30. Donc on passe à la page de travail. Donc l'exercice 26. Donc premièrement, recopier la figure suivante. Construire un corde EF. إذا هنا بطبيعة الحال غادي نرسموا هذا الشكل في ورقة مستقلة وغادي نرسموا لا كورد. سي كوا لا كورد؟ هي الوتر. دابا كاين عندنا في لو سيركل كاين عندنا سكون نابيل لو ديامتر، كاين عندنا لو غايون وكاين عندنا لا كورد. دونك لا كورد هي الوتر نتاع ان سيركل. دونك مثلا الا كان عندي ان سيركل كوم سا، هاد لو سيركل هذا كيمكن يكون فيه لو غايون وكيمكن يكون عندنا ان ديامتر هو اللي كيمر من لو سونتر، وكيمكن يكون عندنا ان كورد ولا ان كورد اللي هو الوتر. الوتر كيربط اونتر دو بوين ديال لو سيركل. دونك هذا هو المفهوم ديال ان كورد. دونك غادي حنا خصنا نرسمو او اف كورد ديال لو سيركل هذا دو تيل سورت، ولكن بشرط ماشي غادي نجيو نحدد او هنا و اف هنا ونربط. نو، هنايا ما غاديش. خصني نحترم لا كونديسيون اللي قالوا لي بحيث ان ام خصها تكون هي لو ميليون تاع او اف. اذا باش تكون ام لو ميليون تاع او اف كيسكون فا فير؟ دونك هنايا غادي نستعملوا البركار. دونك البركار هو اللي غادي يحل لنا هاد القضيه هذه. دونك البركار، دونك غناخذوا البركار وغادي نحطوه على لو بوين ام اي اون تراس. غادي نتراسيو واحد القوس، واحد لاك. دونك واحد لاك وهنايا في الاتجاه الاخر غادي نرسمو ان نوتر ارك. دونك وديك التقاطع غادي يعطينا المنتصف بطبيعة الحال ام كوميطون ان، يعني ام حيث تكون ام هي المنتصف نتاع. دونك هنايا ام كتمثل لينا المنتصف، وهنايا ام الى بارتيان ا لا ميدياتريس نتاع هاد لو سيغمون هو او اف. دونك عندنا هاد لا ديستونس ايت ايغالا هاد لا ديستونس. دونك هذا بالنسبه ليكزيرسيس 26. غنمشيو ليكزيرسيس 27. ABC est un triangle tel que. إذا خصنا نرسمو في ورقة مستقلة واحد لو تريونغل. دابا نشوفو لينيغاليتي تريونغولير واش محققة، واش هذا بعدا سي ان تريونغل. دابا حنا تعلمنا في الحصص السابقة. غادي نشوفو الأضلاع اللي هي صغيرة. دونك عندنا الضلع الصغير هنايا هو 4 والضلع الآخر هو 6. إلا جمعناهم غنلقاوهم كبر من 7، سيتادير هذا سي ان تريونغل. دونك اون بو تراسي هاد لو تريونغل. دونك كومون تراسي هاد لو تريونغل؟ غناخدو المسطره وغنحددو بها الضلع الكبير مثلا بي سي، غنرسمو غنحددو فيه 7 سنتيمتر. دونك 7 سنتيمتر. دونك هذا هو لو سيغمون بي سي. ثم غادي ناخدو البركار. دابا جا وقت البركار وغناخد مثلا 4 سنتيمتر باش نرسم اسي. دونك غناخد بواسطة البركار 4 سنتيمتر. اذا انطلاقا من سي، لان باش نلقى لو بوين ا دونك غادي نحددو واحد القوس. ثم غناخد ا بي 6 سنتيمتر. ثم انطلاقا من بي غادي نتراسي واحد لو دوزيام ارك على اساس غنحصل على لو بوين ديالي اللي هو ا. وغادي نتراسي لو تريونغل ا بي سي. دونك هنا شحال درنا؟ 4 سنتيمتر، هنا 6 سنتيمتر، وهنا 7 سنتيمتر. دونك هذا هو لو تريونغل دونك دوموندي. نشوفو لا كيسيون سويفونت شنو كتقول. لا ميدياتريس دلتا دو بي سي. دونك بي سي عندي هي هادي،
خصنا نرسمو لا ميدياتريس. دونك باش نرسمو لا ميدياتريس ديجا عندنا هنا 7 غناخدو لو ميليو اللي هو 3.5. دونك سون utiliser لو كومبا دونك 3.5 غتجي هنايا. دونك هذا هو لو ميليو نتاع بي سي. وغناخد الكوس وغادي نطراسي لا بيربونديكولير sur BC qui passe par le milieu. وهذه هي لا ميدياتريس وهذا هو التعريف نتاع لا ميدياتريس. دونك هذه هي لا ميدياتريس شنو نسميوها دلتا. دونك هذا هو هذه هي لا دروات دلتا بيربونديكولير. عندنا هنا ايغاليتي. فوالا دونك هاد الامور خصنا دائما نكتبوها لان سو سون دي دوني. علاش؟ لان كيمكن نحتاجوهم خلال لا ديمونستراسيون. اذا قالوا لي بان بي سي احنا رسمنا لا ميدياتريس نتاع بي سي. دابا عندنا هاد لا ميدياتريس كتقطع لا دروات ا بي في ام. دونك هذا هو لو بوين ام. هذا هو لو بوين ام. لا ميدياتريس كتقطع ا بي في ام. دونك دابا غنرسمو لو سوا ان لا بروجتي اورتوغونال. لو بروجتي باردون اورتوغونال يعني المسقط العمودي. اذا باش كنرسمو المسقط العمودي اذا كنرسم العمودي نتاع يعني بحال لي السقوط الحر نتاع هاد النقطة أ على هاد لو كوتي بي سي. إذا هذا هو لو بروجتي أورتوغونال يعني بحال لي سقوط نتاع لو بوين أ على بي سي اللي غادي يعطينا اون دوزيام دروات. إذا هنايا غادي تعطينا شنو ان. دونك هنا عندنا اون بيربونديكولاريتي. هنا عندنا تعامد وهنا عندنا تعامد سور بي سي. دونك هذا ما عطاوناش سميتو هاد لا دروات ولكن عندنا سميتها ان بيان سور. دونك غادي نشوفو لا كيسيون سيفونت فير لا فيغور. دونك حنا درنا لا فيغور. دونك هذه هي لا بروميير كيسيون هي فير لا فيغور يعني خصك دير الفيغور اللي غادي تخدم عليها وغاديمونطري عليها. Donc la deuxième question montrer que MBC est un triangle isocèle. إذا خصنا نبينو بأن هذا المستقيم هذا المثلث عفوا ايزوسيل يعني مثلث متساوي الساقين. وهنا بطبيعة الحال خصنا نوظفو باش نبينو MBC est un triangle isocèle. خصنا نوظفو داكشي اللي تعلمنا فاش لا ميدياتريس. إذا شنو يمكننا نقولو على لو بوين ام؟ هاد لو بوين ام كينتمي لا ميدياتريس نتاع بي سي. اذا هاد لو بوين ام اي ايكيديستون ديال لي زيكستريميتي ديال هاد لو سيغمون بي سي. سيتادير ان ام بي اي ايكال ام سي. سيتادير ان هاد لو تريونغل اي ايزوسيل. هادشي اللي غادي نكتبو. دوزيامون كيس كون. اذا غادي نبداو باش اون دلتا ميدياتريس. كنبداو بالمعطيات الاوليه اللي عطاو لينا في دونك دلتا ميدياتريس دو سيغمون بي سي. ماذا يعني هذا؟ وأن ايضا ام ابارتيان اي أن ايضا ام ابارتيان ا دلتا c'est-à-dire il appartient à la médiatrice delta. اذا بما ان دلتا ميدياتريس وعندنا ام كتنتمي لا ميدياتريس donc qu'est-ce qu'on va conclure? Donc M est équidistant. Le point M est équidistant يعني متساوي المسافة est équidistant des extrémités de BC de segment BC. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que شنو نقدروا نقولوا على MB le segment MB est égal à MC. وبما ان MB est égal à MC هنا ما كنديروش لي كروشي باش كنديروا ليغاليتي. كنديروا لي كروشي باش كنسميو لو سيغمون ولكن في ليغاليتي ما كنديروش لي كروشي. Donc c'est-à-dire que MB est égal à MC. Donc qu'est-ce qu'on va dire dans le triangle في المثلث MBC on a MB est égal à MC.
حنا ديمونطريناها وبيناها. دونك سي ان تريونغل ايزوسيل متساوي الساقين. ايزو سيل، وإلا بغينا نزيدو فين اون ام، ايزوسيل اون ام سيتادير متساوي الساقين، يعني ان هاد لو سيغمون كيساوي هاد لو سيغمون. دابا هذا اصبح من المعطيات. هنا دابا هادي ولات عندي معطى نقدر نستعملها ابخي، لان الحاجه اللي ديمونطريتها وبينتها صافي كتولي عندي بحال اللي عطاوها لي من ليكزيرسيس ديال الديبي. دونك هكذا كتمشي لا جيومتري. دونك دابا غادي نمشيو لا كيسيون سيفونت. كالكولي ام بلس ام سي. دونك السؤال هنا هو خصنا نحسبو ام، هاد ام هادي زائد ام سي شحال كتساوي هاد. دونك كومون شنو خصنا نديرو هنا؟ عندنا حنا كنعرفو بان اب بي شنو كتساوي؟ كتساوي 6 سنتيمتر. و اب بي شنو كتساوي؟ كتساوي ام زائد ام بي، و ام بي كتساوي ام سي. اذا كيمكن انا نعوض ام بي باش بام سي، وبالتالي ام زائد ام سي ايتيكالا 6 سنتيمتر. دونك هادشي غادي نحاولو نبينوه. دونك كيس كون on a AM plus MB est égal à 6 cm. هذا معطى، لأن هذه AB est égal à AM plus MB. AM plus MB est égal à 6 cm. وبينا حنا قبيلة بأن MB كتساوي MC. دونك هذه عندي MB بيناها، وبينا بان داكشي اش قلت لكم، الحاجه اللي بيناها كتولي معطى، كتولي ديالنا صافي، مابقاش يعني خصها تولي اتيليزي ابري. دونك عندي ام بي غادي نعوضها بام سي، لان ام بي بينتها بانها كتساوي ام سي. دونك غادي نحيد ام بي وغادي نخرج ام سي. دونك ام زائد ام سي ايتيكالا 6 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب. دونك لان السؤال AM plus MC, à quoi c'est égal? Donc, elle est égale à 6 cm. Donc, on va la question 4. Montrer que delta est parallèle à AN. خصنا نبينوا بأن هذا المستقيم الأحمر يوازي المستقيم الخضر. إذا هنا كيس كون فا إتيليزي؟ خصنا نستعملوا داكشي اللي شفناه في لي نوسيون جيومتريك. عندنا هذا بي سي عمودي على لا بروميير دروات وعمودي سور لا دوزيام دروات. دونك هاد جوج لي دروات سون باراليل. منين جبنا لا بيربونديكولاريتي عندنا في المعطيات، هادي محيت هادي سيت اون ميدياتريس، وهادي محيت هادي سيت اون بروجتي اورتوغونال. وبما ان هذا عمودي على بي سي وهذا عمودي على بي سي، دونك ils sont parallèles. دونك هادشي اللي غادي نحاولو نكتبو دون اون ديمونستراسيون. دونك غادي نمشيو لا ديمونستراسيون، نحطو الشكل حدانا وغادي نمشيو للكاتريامون. كيس كون دونك اون ا دلتا est une médiatrice. Est une médiatrice de quoi? De BC, du segment BC. Donc من خلال هاد لا médiatrice, qu'est-ce qu'on va conclure? Donc c'est-à-dire que delta est perpendiculaire sur la droite BC. هذه premièrement. احنا خرجنا من لا ميدياتريس، خرجنا لا بيربونديكولاريتي. ثم qu'est-ce qu'on a encore? On a le projeté orthogonal. هذا الشيء دابا كاين في المعطيات. orthogonal de A sur BC, sur la droite BC. إذا من خلال هذا الشيء qu'est-ce qu'on va conclure? إذا من خلال هذا الشيء غادي نستنتجو بأن AN est perpendiculaire à BC. احنا خرجنا لا دوزيام بيربونديكولاريتي. إذا من هاد جوج ديال لي بيربونديكولاريتي غادي نستنتجو بأن AN et delta sont parallèles. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Puisque دابا هنا خصنا نستحضروا القاعدة. puisque أولا بما أن chaque droite
كل مستقيم perpendiculaire à de droite, alors ils sont parallèles. إذا فاش كيكون عندنا مستقيم عمودي على جوج مستقيمات كما هو الشأن بالنسبة لبي سي، بي سي عمودي على المستقيم الأول وبي سي عمودي على المستقيم الثاني، دونك هادو ils sont parallèles. دونك ils sont parallèles. دونك هنايا دونك غادي نجيبو دابا لا باراليليزم ديالنا وغادي نقولو دونك دلتا اي باراليل ا ان، وهذه هي لا كيسيون بيان سور اننا بينا كو دلتا اي باراليل ا ان. دونك هذه هي لا ديمونستراسيون. غادي نمشيو ليكزيرسيس سيفون. دونك ليكزيرسيس 28 ABC est un triangle. إذا عندنا ABC مثلث. construire la perpendiculaire delta à la droite AB en B. ثم construire la perpendiculaire delta à la droite AC en C. donc soit M le point d'intersection de D et delta. donc غادي نحاولوا نرسموا هذا الشكل عاوتاني في ورقة مستقلة. donc on va tracer tout d'abord le triangle ABC. donc ce sont des 3 points non alignés. et voilà, et on va appliquer هادشي اللي قالوا لينا. donc excusez-moi هنا. donc عندنا A B C. donc هذا c'est un triangle. donc عندنا construire la perpendiculaire D à la droite AB. إذا la perpendiculaire غتكون على la droite AB ولكن en B. إذا هنا غنقلبوا لو تريونغل هكا الكوس وغادي نرسموا la perpendiculaire في لو بوين بي. دونك هنا غادي ناخدو واحد القلم مغير باش تبان لينا. اذا هذه هي لا بيربونديكولير اللي غادي نسميوها. دونك السميه نتاعها هي دي. دونك هذا هو هذه هي لا دروات دي الي بيربونديكولير سور ا بي اون بي. دابا عاوتاني قالوا لينا غادي نرسمو لا بيربونديكولير سور ا سي. اذا غناخد الكوس كذلك اون سي. اذا غناخد هنا لا بيربونديكولير سور ا سي اون سي، يعني على ا سي في سي. غناخد واحد اللون مغير باش نميز لا بيربونديكولير الاولى ولا بيربونديكولير الثانيه. ثم غادي نمدد لا دروات وغادي نسميها دلتا. هنا عندنا ان بيربونديكولاريتي وهنا عندنا ان بيربونديكولاريتي حسب لي دوني معطيات. ديما باش تكون عندي شي حاجه معطى خصني نبينها في الشكل باش كتكون عندي ديما كمعطيات لانها غادي تساعدني في لا ديمونستراسيون. دونك لا بروميير لا كيسيون construire le cercle C de diamètre A. هنايا بعدا خصنا M هو l'intersection. قالوا لينا هنا M et le point d'intersection de D et delta هو نقطة تقاطع نتاع D et delta. construire le cercle C de diamètre AB. إذا هنا خصنا ننشئو. إذا لو diamètre AB غنرسموه. دونك هذا هو لو diamètre AB القطر AB. خصنا نحددو له الميليو نتاعو المنتصف نتاعو. نقدر نستعملو فقط المسطرة باش نحددو المنتصف باش نرسمو لو سيركل اللي غادي يمر من جوج ديال هاد لي بوين ا اي ام. دونك هنا غادي ناخدو عندنا تقريبا 3.8 يعني 1.6 تقريبا 1.6. اذا هنا غادي يكون المركز نتاع لو سيركل نتاعنا. دونك غادي ناسييو نشوفو. دونك دابا غادي نحاولو نطراسيو لو سيركل. حنا دابا اللي كيهمنا في هادشي هو غنطراسيو لو سيركل اللي كيمر من ا ومن ام، لان هذا هو لان عارفين بان هذا قطر. ولكن شنو غادي نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا بان هاد لو سيركل غادي يمر كذلك من ا و بي عفوا من بي و سي. اذا لو سيركل حنا في الواقع خصو يمر من ا و ام لان هذا سي ان ديامتر وهذا سي لو سونتر تاع لو ديامتر، سي لو سونتر ديال لو سيركل. ولكن هاد لو سيركل مر كذلك من بي و سي. دونك نشوفوا لا كيسيون. دونك la question on déduire le centre du cercle circonscrit du triangle ABC.
دونك لو سيركل سيركونسكري شنو هو؟ دونك غنعتبرو هذا او. دونك لو سيركل circonscrit du triangle ABC est le même cercle du diamètre AM للقطر نتاعو A. دونك هذا هو علاش دابا هنايا في الحقيقه هي لا ريغل ماشي ديال هاد السنه، حيت هنايا عندنا هذا ديامتر وهذا سي ان تريونغل ريكتونغل، اذن هاد لو بوين فورسيمون خصو ينتمي لو سيركل. كذلك هاد لو تريونغل هذا ريكتونغل وعندنا الديامتر نتاعو هو الوتر نتاع لو تريونغل، وبالتالي ففورسيمون خص لو بوين سي ينتمي. وبما ان السي كينتمي وبي كينتمي و اصلا كتنتمي، دونك هذا سي لو سيركل سيركونسكري ديال لو تريونغل. حنا بلا ما ندخلو في هذا البرهانه، لان قالوا لينا هنا اون ديدوير غير استنتج، ما قالوا لناش ديمونطري. اليوم هما عارفين بان هاد لا ديمونستراسيون عندها علاقه بواحد لا ريغل غادي نشوفوها في السنوات القادمه. دونك اون باس ا ليكزيرسيس 29. Tracez un cercle C de centre O et de rayon 4. دونك غادي نرسمو واحد لو سيركل دو رايون 4، سيتادير غناخدو لو سونتر ديال لو سيركل مثلا هكا وغنسميوه او، وغناخدو البركار وغنحددو عليه 4 سنتيمتر ونرسمو هاد لو سيركل دوموندي. دونك الرايون تاعو هو 4. دونك هذا هو لو سيركل دو رايون 4. دونك نشوفو لا كيسيون سيفونت. بلاسي دو بوين A B sur لو سيركل. إذن غنبلاسيو جوج ديال النقط على لو سيركل بحيث A B كتساوي 6 سنتيمتر. إذن غنرسمو تو دابور A، وغناخدو البركار وغنحددو على البركار المسطرة 6 سنتيمترات، اون فا تراسي واحد لو لارك اللي غادي يتقاطع مع لو سيركل وغادي يعطينا لو دوزيام بوين اللي هو، دونك هذا هو لو بوين بي. دونك هاد لي ميثود سون تري امبورطونت بيان سور بور لي زيليف دو لا بروميير اني. دونك تراسي لا كورد ا بي. اذا شنو حصلنا على لا كورد، يعني لا كورد هي اللي مره كيسميوها لا كورد مره لو كورد. قبيله كانوا قالوا ان كورد، دونك هنا لاحظوا قالوا هنا ان كورد وهنا لا كورد. دونك انا كنعتقد بان لا كورد، ولكن واحد الوقيته لقيتهم قالوا لو كورد مشيت معاهم حتى انا. دونك هنايا نورمالمون كنقولوا لا كورد هي الوتر. دونك نشوفوا لا كيسيون سيفونت. بلاسي اي لو ميليو دو ا بي. اذا هنا غادي نحددوا لو ميليو دو ا بي. الا بغينا نستعملوا البركار بسرعه اننا نحددوا، الا بغينا نستعملوا المسطره دونك نستعملوا المسطره افضل. دونك نستعملوا المسطره نشوفوا شحال القياس. هنا تقريبا 6، اذا غنحاولوا نحطوا في 3، اذا تقريبا اذا هي ما كاملاش 6، اذا بين، اذا غنحاولوا. دونك هذا هو لو ميليو. شنو نسميوه اي، هو الوسط والمنتصف عفوا نتاع اب بي، لو سيغمون اب. دابا لا كيستيون كو ريبريزونت لا دروات او اي. اذا ماذا تمثل هاد لا دروات او اي؟ غنرسمو لا دروات او اي وخصنا نبينو شنو كتمثل. دونك هنا بطبيعه الحال هنا كتقول لي هنا خصنا ندير واش هنا نقدر ندير لا بيربونديكولار؟ لا ما نقدرش لان ما عنديش المعطيات. اذا دابا السؤال شنو كتمثل او اي بالنسبه لهاد لو سيغمون؟ دونك كيسكون فا دير. دونك هنايا باش نبين شنو كتمثل هاد او اي بالنسبه لو سيغمون ا بي، خصني نستحضر الخاصيه اللي كتقول بان الا كانوا عندي جوج ديال لي بوين ايكيديستون ديال لي زيكستريميتي ديال ان سيغمون كيعطيونا اون ميدياتريس. دونك شكون هما هاد جوج لي بوين؟ عندنا او
est équidistant لأن هادو شو سي كوا هادو ce sont des rayons 4 سنتيمتر هنا 4 سنتيمتر هذا c'est un rayon هذا c'est un rayon donc ils sont égaux c'est-à-dire que O est équidistant ديال الأطراف ديال لو سيغمون ها وعندنا I et le milieu حيت هذه من المعطيات I et le milieu de AB donc حتى I est équidistant متساوية المسافة وبما أن عندنا جوج ديال لي بوين qui sont équidistants ديال les extrémités ديال le segment donc ils construisent واحد la médiatrice اللي هي OI هذه هي la démonstration qu'on va écrire donc qu'est-ce qu'on va on a دائما كنبداو بشنو عندنا on a I le milieu de AB هذا معطى donc شنو غادي نقولو I est équidistant يعني متساوية المسافة des extrémités de AB du segment AB ثم ها قلنا الأولى عندنا قلنا الثانية شنو فيها قلنا OA est égal à OB entre parenthèses ce sont des rayons أشعة ديال لو سيركل دونك شنو غادي نقولو عاوتاني لا ميم شوز دونك هنا قلنا I est équidistant هنا غنقولو لو بوين O est équidistant des extrémités هنايا كنحاول ندير لكم تماثل في البرهانة باش تكونوا غاديين معايا فيها دونك des extrémités du segment AB إذن عندنا جوج ديال لي بوين اللي هما I et O équidistants des extrémités du segment AB لاحظتوا نفس البرهانة إذن من خلال هاد جوج ديال لي بوين دونك qu'est-ce qu'on va dire puisque O et I sont équidistants بجوجهم des extrémités de AB, le segment, donc OI est une médiatrice. هذه خاصية بطبيعة الحال médiatrice du segment AB وهي لا جوستيفيكاسيون اللي طلبوا لينا. دابا واش نقدروا نرجعوا للشكل ونديروا هنا لا بيربونديكولاريتي وي لان اصبحت لدينا دابا هذه سيتون ميدياتريس ثبتناها بالدليل على انها ميدياتريس. دابا هاد لا بيربونديكولاريتي اصبحت مكتسبه قبل ما كناش قادرين نديروا لا بيربونديكولاريتي ولكن مني بينا وديمونطرينا بان هذه سيتون ميدياتريس دونك كل حاجه كتحققها لا ميدياتريس غادي ناخذوها لو انه كانوا دوطر اكزرسيس ولا d'autres questions. Donc, on va l'exercice 30. Voici ce qui reste d'un triangle ABC. M est le milieu de AC. إذا دابا هنايا بحال واحد شوية من هاد المثلث ما باينش. هنايا المعطيات كتقول لنا بأن M c'est un milieu ديال AC يعني AC كاينة هنا. Construire le point N, le milieu de BC en justifiant la méthode de construction. إذن هنا خصنا حنا N le milieu بلا ما نعرفو BC. إذن qu'est-ce qu'on va utiliser? On va utiliser la médiatrice. غادي نستعملو la notion de médiatrice. إذن غادي ناخدو الكوس وغادي ننشئو la perpendiculaire هنايا. إلا نشأنا la perpendiculaire qu'est-ce qu'on va tracer؟ دابا إلا رسمنا هنا العمودي غادي نرسمو la médiatrice. علاش؟ لأن لا ميدياتريس هي اللي كتمر من لو ميليو اي بيربونديكولير دونك بقات لينا غير لا بيربونديكولاريتي المنتصف عندنا. هانا نشأت لا بروميير ميدياتريس غادي ناخد ا بي وغنشئ ليها لا ميدياتريس نتاعها. دونك غادي ناخد باش نحدد لا ميدياتريس نتاعها غادي نستعمل البركار. دونك الهدف ديالي هو خصني نلقى لا ميدياتريس
pardon, le centre. خصني نلقى le centre ديال le cercle circonscrit. دونك هنايا هذه لا ميدياتريس الثانية. دونك لا ميدياتريس الثانية ديال لو سيغمون ا بي. إذا شنو كيمثل هاد لو بوين دانترسيكسيون؟ هذا كيمثل لينا لو سونتر ديال لو سيركل سيركونسكري، وهو كيمثل لينا لانترسيكسيون ديال 3 ديال لي ميدياتريس. إذا إلا دابا رسمت أنا لا بيربونديكولير اللي غتمر من هاد لو بوين على هاد لو سيغمون، غادي نلقى المنتصف، لأن هاد الثالثة حتى هي خصها تكون ميدياتريس. دونك هنا غادي ناخد لا بيربونديكولير هنا، وهاد لا بيربونديكولير هي اللي غادي تعطيني بطبيعة الحال، غادي تعطيني، دونك غنرسموها بلون مغاير. دونك هادي هي اللي غادي تعطيني لو بوين المنتصف. إذا المنتصف بدون إنشاء. دونك هذا هو لو بوين ان. حيت هادي ميدياتريس وهادي ميدياتريس وهادي ميدياتريس، ولا ميدياتريس منين كيمروا من المنتصفات نتاع الأضلاع د المثلث. إذا هاد ان سيتون وهو السؤال، قال لك كونستروير لو بوين ان. هنا كيشوفونا واش فاهمين شنو كتعني لا ميدياتريس. لا ميدياتريس سي اون بيربونديكولاريتي qui passe par le milieu ديال le côté ديال le triangle. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va voir la page suivante. Al-Moufid en mathématiques, la première année d'enseignement collégial.